السلام الخوت، صافا كلشي مزيان الحمد لله. دونك كيف ما ديما التحدي اللي درتو، دونك تاع كل نهار نبارطاجي معاكم لي ريزولطا و لي تريد اللي تندير، الارباح والخسارات اللي كندير. بون دونك اون اي لو 7 ماي اي دونك دوكو نبارطاجي معاكم لي ريزولطا تاع لو 6. دونك قبل ما نبدا الدراري، دونك عافاكم حطوا دي لايك و تابوناو الا كنتو عجبكم الكونتوني تاع لاشين باش يبقى يوصلكم الفيديوهات الجيده. ساو عندكم دي كومونتير حطوهم ليا حتى هما، دي كونساي حطوهم ليا، كلشي مزيان. الدراري بون لو 6 دونك خديت 1 2 3 et 4. خديت 4 كومون دير 4 تريد اللي كانوا دي تريد، دونك ربحت ولا خسرت سيتي با دي تريد مزيانين. دونك خسرت في هذا 18 اورو وربحت هنا واحد بون واحد 4 ولا 5 اورو. يعني يعني لو 6 ماي دونك عندي واحد الخسارة ديال 15 اورو. بون انا بغينا اناليزيو علاش خسرت، شنو هو الحوايج الخايبين، حيت ما كاينش حوايج مزيانين حسب ما اناليزيت راسي هذا النهار. دونك الحوايج الخايبين انه البارح كنت بون خرجت، كنت مسافر، دونك كان خصني نتحرك للجنوب ديال فرنسا، نمشي مع الخوادري على قبل واحد البلان مع تدوز امتحانات وداك الشيء. دونك كان خصني بون سافرت واحد السفر ديال 6 سوايع. وصلت تما مع ديك، دونك مشينا مع ديك السحور، وصلت مع ديك 9 الصباح، مع ديك 9 الصباح ل 10 وصلت لتما. المهم الدراري عيان مسخسخ، دونك بون قلت غادي نعس. اي دونك كان الصاد ديال بصح، دونك تكيت باش نعس، ما دانيش نعاس. اش غندير؟ رمضان صايم، ما عنديش بون لينيرجي باش ندير شي حاجه اخرى، وفي الناس وما فيش الناس مع الصهد والسفر والتسخسيخه. دونك ما كنتش في كومون دير في الطوب ديال القدرات العقلانيه والبسيكولوجيه ديالي تو سا. دونك اش قال لي واحد الراس اش قال لي راسي، المهم ما كاين ما يدار ما فهمتي. غندخل ناخذ واحد التريد، وباش غناخذو بالتليفون. دونك دخلت وانا ندخل والمارشي ما عطلنيش، تصاد ناقص 18 اورو. نقدر نشوفوها هنا، هي هاد الهبطه دونك اللي خديتها مع هاد الدراري. دونك هي هذيك مع الوحده والثلث، مع الوحده قسمين حتى لجوج لاروب. داكوغ دونك هي هذيك بقيت من 10 ل 11. الدراري راه راني دابس مع راسي من 10 ل 11 وانا جالس ناموسيه تنقول نعس، ما فيش نعاس. تنقول تنقول زعما ناخذ شي تخيل، عاوتاني تنقول لا ريح، ما عندي ما ندير في التخيل دابا، ما انا محس براسي ماشي مزيان، دونك خصني دونك ما نطيبيش دابا. بون بقيت واحد الوقيته صافي كراكي جاك خاكي، وانا دخلت والمارشي ما عطلنيش طاط ومنتي باينه هاد دونك ضروري ندير هاد لي بيرت. مي بون مره ما كون خسرت بطريقه كومون دير ابخي ديما تكون اون بيرت تلقى ليها واحد السبب. دونك هذا واحد من الاسباب، ولكن سبب زعما حقيقي انه لو فيت ما
دونك ديجا عيان وديجا تنتريدي من كومون دير من التليفون، دونك ما لي غراف ما باينينش مزيان، حتى حاجه ما باينه مزيان. اي دونك ماشي ما عطلنيش. الحاجه اللي مزيانه اللي نقدر نقول درتها انني ما ريحتش بزاف. دونك اون فوا بغيت نخسر خسرت 17 وانا نخرج. دونك ماشي بحال شي مرات ملي كتخسر وما كتبغيش تخرج منها، تبقى عاصر عاصر ديال الصد، بحال اللي بقيتو عاقلين على المره الاخرى في الشهر الاخر اللي مشات ليا ديك 75 اورو. داك الشهر الاخر مشات ليا حيت خليت ليموغاجي كت كومون دير النزيف كيزيد. دونك حبستو هنا. دونك ابخي دونك هاد لي تخيد اللي جاو من بعد، هانتوما غتشوفو دابا هاد لي تخيد اللي جاو من بعد. وحده جات مع دونك اون فوا خسرت هادي مع خسرت عاودتها، وحده جات مع جوج قلق سمايل، وحده جات مع جوج و 6 دقائق. هادو دي تخيد ديال ديك ردة الفعل، زعما بحال شي واحد ضربك، شي واحد تكرفص عليك في الزنقة، جا فرشخك وانت كتقول لي لا طلقني عليه نوض نضربو غادي كدا. وديك اللعيبه كتحاول بحال هكا، كتحاول تشارك انت وياه كتقيسو، ومن بعد الناس كيفكوكم الناس كيفكوكم ودونك كتسمى ديك اللعيبه راك رديتي شويه الشرف، ولكن راه فرقعك هو في الاول. دونك هادشي غير عياق، ماشي غير عياق هادشي، حيت الا طحتي مع شي، بقا نعطي مثال، طحتي مع شي واحد عاوتاني تقول لا طلقني عليه، يقدر عاوتاني يفرشخك بحال هاد التفرشيخه هو يا الدراري. دونك هادو كانت غير ردة الفعل، وماشي ديال تخاد مزيانين، واخا ربحت فيهم 4 اورو، ولكن ما حيت دخلت من التليفون وكنت عيان. دونك آه، دونك آه، دونك ماشي شي، واخا ربحت الانسان، واخا بالمرات تيربح خصو يعرف واش فريمون ربح ولا غير جا واستقلال الزهر. دونك هنا ما كانش غير الزهر، حيت لاحظت ان لاحظت شي حاجه كون، لاحظت ان كومون دير الكور كان هابط بزاف. مي دونك كان بالامكان انني كاع ما نلعبش هاد الربعه كامله وما نخسرش هاد 15 اورو. دونك احسن من هادشي. دونك ومن بعد جاي الناس سبحان الله. اون فوا سرا هاد الفيلم وسديت راسي قلت ريح غنصدق جايبها في راسي. اي دوكو نعست وفقت عاوتاني مع السبعة. دونك كنت هي هاديك. دونك خديت واحد لو تريد رابيدمون. دخلت بان كومون دير، دخلت بان كونطرا وديتو وانا خرجت فيت في. مي هادشي كامل هاد الربعات لي تريد دونك خديتهم. هذا ما كنتش عيان بزاف. سيتي من هاد لي تريد كاملين. دونك كاين بوين نيجاتيف الاول، انا مسخسخ دونك مسافر. بوين نيجاتيف الثاني دونك التليفون. كاين اللي تعزوي اللي تيقدر يطري بين التليفون، انا التليفون متعطينيش اون فيزيون فريمون مزيان للشارت وكلشي، سيرتو ما عنديش التليفون كبير زعما ليكرون تاعو كبير بزاف. اي البوان الثالث هو انني كوميم احترمت كومون دير، ما خرجش احترمت شويه الماراي مانجمنت تاعي. ما خليتش راسي زعما ننزف بزاف نخسر بزاف. دونك صافا. دونك دابا اليوم من 3 الليل من لو 7 دونك ديت شويه. دونك صافا وليت عاد ناقص 8 في 24 ساعه الاخيره. دونك باقي النهار ما. دونك لو 7 راه باقي غدا حتى 12 تاع الليل. دونك بغينا نشوفو البيرفورمانس تاع اليوم، هادشي تاع اليوم من البارح. الا بغينا نديرو البارح شنو هو. دونك لو 30 نو دايره 23 راه 6 الصباح 6 ونص. دونك البارح شنو هو لو 7 لو 6 بين لو 6 اي لو 7.
non, bien le 6 et le 7. بون كانت هي ديال الخسارة تاع 17، ومن بعد طلعت شوية تصد ودونك النهار سالا بناقص 8، يعني أن خسارة تاع 1%. اي دونك ولا نديرو لا سمان اونكور. دونك راني رابح بون شوي دون لي 6 اورو هنا، حيت انا عندي بون الكابيتال تاعي دابا هو 800 اورو. دونك غنشوفو شحال عندي. دونك 805.74. علاش ماشي 806.38؟ علاش؟ حيت يمكن حيت كندير واحد ستوب لوس. انا هنا كندير ستوب لوس، ودونك تيدي واحد الكوميسيون ستوب لوس. دونك مخسرتش هنا غير 17، مخسرتش غير 18 تقريبا، خسرت تقريبا شي 19 ونص يمكن مع ستوب لوس ياخد 1.5. دونك جو بونس علاش ماشي فريمون. مي سينون دونك اهم حاجه هو انه الكابيتال تاعي باقي عندي 800 اورو، باقي عندي بديت لي. دونك ديت 300 اورو في الشهر الاول، ديت 500 اورو في الشهر الثاني، دونك باقي عندي 800 اورو. اي دونك غنحاول الكابيتال بحال الدار ديالك، بحال هو اللي كومون دير، بحال هي باش خدام حتى التريدينغ. الا الكابيتال تاعك تفرقع غتفرقع انت. دونك اهم حاجه هي الانسان يحافظ على الكابيتال تاعو، ومن بعد يحاول بشويه بشويه يطلع هاد الجبل. دونك هذا بحال شي جبل. دابا هنا كنطالع الجبل، زلقت شويه عاوتاني غنعاود نطلع بشويه. اما داك الافلام تيقول لكم تصد غتربح 1000 اورو في النهار، بون ممكن ولكن ماشي ب 800 اورو ديال الكابيتال الدراري. دونك الدراري تنقول لكم فيقوا، مابقاوش متبعين بائعي الهوا. كاين بائعة الهوا وكاين هادو بائعين الهوا. الى هوا والحاجه المزيانه اخرى انه هاد السيمانه عندي 30 بوزيسيون، ربحت 28 واحد دونك فلات تعادل. دونك نقدروا نربحو تنقول 23 حيت ما خسرتش. وواحد هو هذا، دونك وواحد اللي كان في ظروف عبيطه. بون خصني نحاول شويه الدراري. التريدين كاينه كوتي بسيكولوجيك، الكوتي كومون دير استراتيجيك، والماني ماناجمنت. هادو هما الثلاثه اللي كيتبازا عليهم. نعاودهم الدراري: بسيكولوجي، ماني ماناجمنت، واستراتيجي. بحال شي طابله عندها ثلاثه ديال العمودات. الا حيدتي واحد 3 رجلين، الا حيدتي واحد غطيح الطابله. دونك هنا طاح الطابله. علاش؟ حيت البسيكولوجي تاعي كانت دونك هو كان العصا، حيت كنت مسخسخ دونك ما كانش مزيان. اي دوزيامون حيت دونك ما قدرش فريمون اناليزي المارشي. دونك استراتيجي هو كان فيها مشكل. الماني ماناجمنت ويعتقني شويه حتى لهنا. كون ما كانش ماني ماناجمنت كون راه عندي دونك فضيحه. مزيان الدراري. دونك تنحاول نبارطاجي معكم هادشي باش حيت هادشي راه يتوقع لكلشي، يتوقع لكم حتى نتوما، ويمكن ما تعرفوش الاسباب. دونك انا الانسان خصو ديما يحاول يعرف علاش ربح وعلاش خسر، وياناليزي كومون دير لي تريد تاعو. دونك الدراري شكرا، و حطوا لي جيم من عجبكم الكونتوني، وشجعوني باش نحط لكم هاد الفيديوهات كاملين. تنحطهم و ميم طون نتوما كتعاونوني، حيت دابا نعرف راسي انني خصني نوري لكم شي حاجه العشيه. دونك ما كنديرش نامبورط كوا، حيت باش ما نتشوهش. ماشي باش ما نتشوهش، انا عارف راسي ما نتشوهش، راه ماشي بون. مي راه كلشي بون، راه 90% تاع الناس تيخسروا. دونك ماشي مشكل الا خسرت، ولكن بغيت ان شاء الله نربح، وبغيت لكم نتوما تربحوا ان شاء الله. ولكن الطريق راه ماشي سهله، فيها تماره بحال اي دومين، فيها شويه خاص الانسان يتعلم. سوا داري بيس، وتهلاو مع راساتكم. بيس.